دخل مساعد القبطان مارك إلى قمرة القيادة في المدمرة البحرية الأمريكية براونسون ليبلغ الأدميرال ريتشارد بيرد بتقرير خط السير. كان والحق يقال يشعر بحيرة بالغة تجاه رحلتهم العجيبة نحو القطب الجنوبي. كان يعلم أنهم يخفون شيئا ما، وأنها ليست مجرد رحلة استكشاف كما يدعون. سيدي، لقد بلغنا نقطة الصفر للموقع المفترض، وننتظر أوامرك لتوجيه الأسطول لوجهته التالية. التفت إليه الأدميرال وهو ينظر إليه بصمت عجيب، ثم طلب إليه بأن يعطي أوامره إلى الأسطول الحربي بالانتظار والاستعداد. لم يفهم مارك ما يقصده قائده. إن الأسطول الضخم الحربي والذي يقف متأهبا بشكل عجيب تلبية لأوامر الأدميرال يجهل تماما ما يواجه. إنه حتى لا يعلم كيف لهذا العتاد البحري والجوي الرهيب بأن يرسل إلى مجرد رحلة استكشاف، ولكنه نفذ الأمر، ومر الوقت ببطء شديد للغاية، والأدميرال يبلغ الرسائل بالغة الأهمية إلى القيادة عبر أجهزة اللاسلكي، حتى فتح الجحيم أبوابه عليهم دفعة واحدة. وأمام أعين الأدميرال ريتشارد بيرد ومساعده المذعورين تهاوت سفن الأسطول الحربي غارقة بسرعة مخيفة أمام قوة باطشة لا قبل لهم بها. فما الذي واجه الأدميرال ريتشارد بيرد في تلك الواقعة الرهيبة؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الجزء الأول من حلقة اليوم تكلمنا عن هتلر، وكيف أنه اتصل بسكان جوف الأرض، وكيف تم تزييف موته أمام العالم أجمع لحفظ ماء وجه قوة التحالف أمام العالم أجمع، وكيف قام هتلر بصنع الأطباق الطائرة بمساعدة سكان جوف الأرض، والتي كانت بالنسبة إليهم وسيلة سهلة للسيطرة على الأرض عبر ألمانيا النازية التي حاولت غزو العالم أجمع وفشلت تماما. قام هتلر في شهر فبراير عام 1945 ميلاديا قبل نهاية الحرب بفترة قصيرة بإرسال بعثات إلى القطب الجنوبي، حيث نجح أخيرا بعد الكثير من البعثات التي كلفت الملايين وقتها في الوصول إلى منطقة الشفق، والتي كانت دليلا لهم في السماء على وجود شيئا ما غريبا للغاية في تلك المنطقة. ولقد وجدوا من العجائب ما يشيب له الولدان حرفيا، حيث عثروا على ثقب عظيم قطره حوالي 400 كيلومتر تندفع منه ألوان الشفق، بل ولم يستطيعوا أن يحددوا عمق ذلك الثقب بكل الوسائل الممكنة، حتى عثروا أخيرا على أول أجناس غير البشر تعيش بتلك المنطقة. وقبل نهاية الحرب بفترة وجيزة، والتي كانت خسارتها متوقعة تماما بالنسبة إليه، أمر هتلر بأن يجهز الغواصات المتطورة والسفن الضخمة بأن تحمل الصفوة من رجاله ومن العلماء الذين تعاونوا مع سكان جوف الأرض ونهلوا من علومهم، وحوالي 1,000,000 من الشعب الألماني، وتم إرسالهم إلى نقطة مجهولة في القطب الجنوبي لإرساء قاعدة تحت أرضية لهم هناك بمساعدة سكان جوف الأرض. ولقد ظهر بعض هؤلاء العلماء بشكل غامض ومفاجئ على شواطئ الأرجنتين بعد شهرين من الحرب فحسب، وهو ما يشير إلى هروب البعض منهم من تلك المنطقة، وقد تم تسليمهم إلى السلطات الأمريكية التي استجوبتهم مطولا. وهنا كانت المفاجأة الكبرى. سيل من المعلومات انهمر منهم عن كل شيء، وقد تم تجميع أقوالهم وملفاتهم مع كل ما تم إيجاده من معلومات وخرائط في الحصون النازية في برلين، حتى تكونت لدى الولايات المتحدة الأمريكية صورة كاملة للموقف في القطب الجنوبي. وهنا كانت النتيجة الطبيعية لأقوى دولة في العالم الجديد بأن تحاول استكشاف تلك المنطقة والقضاء على البقية الباقية من القوات النازية، والتوصل إلى تلك التكنولوجيا الرهيبة والحصول عليها لصالحهم، بل والسيطرة أيضا على ذلك الجنس الغريب الذي يعيش في جوف الأرض.
ولقد تم إرسال بعثة حربية ضخمة مكونة من 13 سفينة وطائرتان مائيتان وحاملة طائرات و6 فرقاطات و6 طائرات عمودية و4000 جندي. وكان السبب المعلن عالميا هو أنه مجرد استكشاف وترسيم خرائط، وهو ما لم يصدقه أحد بالطبع. ذهبت البعثة العسكرية إلى المنطقة التي وجدت على الخرائط الألمانية وسميت باسم نيو شوابنلاند. ولقد لعبت الصحافة دورا في تمويه الحقائق عن أن البعثة قد حققت نجاحا ضخما، ولكن الواقع كان مختلفا تماما. فقد تم تدمير أكثر من نصف تلك الحملة تماما، ومات الكثير من الجنود بفعل أطباق طائرة تطير بسرعات مذهلة وتحمل دروعا غريبة تحميهم من كل أسلحتهم، بل وكانت تدمر سفنهم بمنتهى السهولة بأسلحة لا قبل لهم بها. وقد عادت البقية الباقية من الحملة المدمرة بعد أسابيع بالرغم من شهور التدريب والاستعداد والتجهيز. وقد تم تسريب تصريحات للأدميرال ريتشارد بيرد في وثيقة بريزنت أنه قال لأحد الصحفيين بأنه على الولايات المتحدة الأمريكية بأن تتخذ التدابير اللازمة للدفاع عن نفسها ضد القوى الغريبة والمجهولة الطائرة والتي توجد في القطبين، وأنه في حال حدوث حرب جديدة فإن الولايات المتحدة الأمريكية ستكون عرضة للهجوم من قبل مقاتلين قادرين أن يطيرون من قطب إلى آخر وبسرعة مذهلة. وقد ذكر ريتشارد بيرد في مذكراته كيف أنه خضع لاستجواب سري من قبل أمريكا وانسحابها التام من القطب الجنوبي بعد الخسارة المدوية، وأن الغرض الحقيقي من الحملة العسكرية هو تحديد باقي العلماء الألمان والقبض على هتلر والسيطرة على كل التقنيات الرهيبة التي أسقطت قوتهم التي جهزوها في أشهر طويلة في ساعات معدودة. وقد أرسلت الأمم المتحدة بإذعان من الولايات المتحدة الأمريكية حملة عسكرية ضخمة مكونة من دول الحلفاء في عملية تسمى هاي جامب بقيادة الأدميرال ريتشارد بيرد باعتباره الأكثر خبرة والكابتن جيمس فورستيل. ولقد كانت الحملة والتي شملت أمريكا وإنجلترا وقوات استرالية ونرويجية وقوات روسية في شكل حاملة الطائرات الأمريكية وغواصة أمريكية وسفينة إسناد بحري وسفينة صيد تعتبر من أقوى سفن الصيد، والمدمرة براونسون الأمريكية والمدمرة هندرسون الإنجليزية وسفينة كيركتوك وبعض القوات الكندية. ولقد قال بأن كل قوتهم لم تؤثر مطلقا في الأطباق الطائرة هناك، وبأنها كانت تكتفي هذه المرة بأن تستعرض قوتها أمامهم بالطير بسرعة مذهلة لإرهابهم، متجاهلة كل محاولاتهم اليائسة لإطلاق النيران عليهم، ولكن الأوامر بعدم الاستسلام أو الانسحاب هو ما تم فهمه من قبل رواد تلك الأطباق الطائرة، وهو ما جعلهم يحولون الأمر إلى حرب مستعرة. ولقد نجحوا في إسقاط بعض الأطباق الطائرة أخيراً بعد أن تهاوت دروعهم، وأصبحت القوات أكثر خبرة في التعامل مع تلك السرعة للأطباق الطائرة، حتى نجحوا في التقدم وقل خوف الجنود، ونجحوا بالفعل في العثور على مدينة قوس قزح التي ذكرتها المذكرات الشخصية للزعيم هتلر، وإنها فعلاً قديمة كانت في القطب الجنوبي تحت سطح الجليد مباشرة، وهي مدينة كاملة. وقد قيل بأن أصلها سفينة فضاء ضخمة مهولة الحجم عابرة للكون، وإنها موجودة منذ أزمنة قديمة. وقد تحدث ريتشارد بيرد عن حادثة روسويل الشهيرة والتي تم التعتيم عليها إعلاميا وكانت قبل عملية هاي جامب، وذكر أيضا الوثائق التي وضحت ما عثر عليه الألمان من اكتشافات رهيبة، منها أنهم وجدوا طبقا طائرا سليما في الصحراء الواقعة بين تركيا وإيران، وهي صحراء جليدية. ولقد مرض الأدميرال ريتشارد بيرد بمرض مفاجئ وغامض، وتم إرساله إلى المستشفى العسكري بالولايات المتحدة الأمريكية، حيث مات أيضا بشكل غامض تماما عام 1957. وهنا انقطع سيل المعلومات واختفت كل المذكرات التي تخصه، وتم التعتيم عن كل أخباره والتخلص من الصحفيين الذين سجلوا معه لقاءات موثقة. أما بالنسبة لمدينة قوس قزح، والتي كانت حسب ما تم ذكره مدينة كاملة بتكنولوجيا بالغة التطور وبسكانهم وشبكات مواصلات بالغة التقدم، وكانت تحوي خرائط عجيبة للغاية، منها أرضية لشبكة أنفاق توصلك إلى أي مكان على الأرض في سرعة خيالية، أو أنفاق بعدية توصلك إلى أكوان سحيقة في لمح البصر. وقد تأكدوا من وجود عالم وأمم بشرية في هذه المدينة.
أما المفاجأة الكبرى بعد عملية هاي جامب هو أن القوات التي هاجمت قوات التحالف في القطب الجنوبي كانت قوات النازية، وأنها قد سحقتهم في لمح البصر بأسلحة لا قبل للبشر بها، وأن الألمان مرتكزين في القطب الجنوبي في قواعد تحت أرضية بمساعدة سكان جوف الأرض، وأن بينهم علاقات قوية، وأنهم يخططون لغزو الأرض، وأنهم قد اختاروا هتلر منذ بداية حربهم للهيمنة على كوكب الأرض ليكون وسيلتهم للغزو، وأنهم فشلوا فقط بسبب عدم إكمال تصنيع الألمان لتلك التكنولوجيا الرهيبة، مما أدى إلى هزيمتهم في الحرب العالمية الثانية. وهنا نكون قد أكملنا قصة أدولف هتلر الرهيبة بمعظم جوانبها تقريبا، وقد تم إخفاء معظم الأدلة والتعتيم عليها تماما، بل والقضاء على كل من كان له صلة بتلك الحملات أو عرف أكثر مما يجب. وإلى الآن ما زالت العلاقة بين سكان جوف الأرض والولايات المتحدة الأمريكية وثيقة للغاية، وقد تحدثنا لكم عن هذه العلاقات في حلقات سابقة. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.